لعشاق الشوكولا جبت لكم هاد الكيك هذا اللي بالكاكاو والشوكولا والكركاع، كيجي روعه في المذاق ما تشبعوش منه. تبعوا معايا الوصفة وكنتمنى انكم تدعموني ب like وتعليق وبارطاجيو الفيديو معكم. في اناء غادي نطرب 3 الحبات ديال البيض مع كاس عنبة ديال السكر سنيده، sachet ديال vanille وقريصه ديال الملحة. غادي نطرب مزيان داك البيض حتى يتفكك وسنيده تذوب، ومن بعد غادي نزيد عليهم كاس عنبة ديال الحليب، ومن بعد غادي نزيد كاس عنبة ديال زيت نباتيه ونحرك مزيان. وفي الاخير غادي نضيف الدقيق الابيض مع الخميره الكيميائية، درت 2 ساشيات ديال الخميره الكيميائية والكاكاو وصافي. من بعد كناخذ هذاك الخليط ديال الكيك وكنديرو في moule ديال الفران. بالنسبة للفران يكون مشعل من قبل، ورشيتها باللوز وشوية ديال les pépites chocolat، تقدروا ديروا حتى الكركاع من الداخل، وكندخلها الفران حتى كطيب تماما بهذا الشكل هذا. وفي الاخير غادي نزينها بالشوكولا ديال الدهن من الفوق، درت شوكولا دائبه وزينتها بالكركاع، راه كيجي فيها واحد المذاق روعه. جربوا هاد الكيكه راه كتجي لذيذة بزاف ومشكلطه، خصوصا الناس اللي عزيز عليهم الشوكولا، وكذلك فيها النسمه ديال الكاكاو غزاله بزاف. وبصحه وراحة.